شي حاجه ماشي تال تما كنحس بها معايا هنا في الظلام تحت هاد السقف ديال هاد الدار، وبالضبط وسط هاد البيت المسدود. الا ما كانش التوقع ديالي صحيح، علاش كنترعد بحال هكا؟ وعلاش قلبي كيضرب بالجهد وبهاد العنف؟ قوت نطاق، سلام العشرة. نتمنى انكم تكونوا كاملين صافا وتكونوا بخير. مرحبا بكم في قصه جديده من القصص ديال عثمان الحكواتي في القناه ديالكم طبيعه الحال. اليوم قصه مرعبه واقعيه وطويله وفيها بزاف ديال الاجزاء. نتمنى انكم تتبعوها جزء بجزء حتى النهايه ديالها، لانها قصه مشوقه بزاف وفيها جرعات ديال الرعب. غير هو ما تنساوش انكم الدراري والبنات البارطاج لي لايك لي كومونتير، الاراء ديالكم بطبيعه الحال كتهمني في الاخر ديال هذا الجزء هذا وديال كل جزء باش يرجع التفاعل ان شاء الله ونستمروا. وان شاء الله ما غاديش تعطل، كل 3 ايام غادي نحط قصه، غادي نحط جزء ان شاء الله في هذه القصه باش نساليوها في اقرب وقت ممكن. ولكن كما قلت لكم البارطاج لي لايك ولي كومونتير هادشي بلا ما نوصيكم عليه. بغيتي تواصل معايا ولا بغيتي تقول لي شي حاجه، مرحبا بك. الانستغرام ديالي غادي يبان في لا ديسكريبسيون وفي اول تعليق ديال هذا الفيديو هذا. يلا ما نطولوش بزاف، على بركه الله. من الاحسن انك تسمع القصه بالليل، شي بلاصه تكون مزيانه تكون كان باش تعيش معنا القصه بالاجواء ديالها والطقوس ديالها. ونبداو على بركه الله في الجزء الاول من القصه. ولدي بعاد من الرفقه الخايبه. هاد النصيحه كانت ديما امي كتقولها ليا قبل ما تموت هي وبا في واحد الكسيده كارثيه. الدرجات هضروا عليها الصحف هادوك الايام حيتاش كانت كسيده خايبه بزاف. طوموبيله جايه من فوق القنطره هربات منها ونقزات من القنطره لتحت وجات تحت الطوموبيل الاخرى اللي كانت دايزه لتحت وعنفجاتها كلها، حتى شعلات العافيه في الطوموبيلات بجوج وتحرقوا كاع اللي كانوا وسطهم. الطوموبيل الاخرى كانوا فيها 5 ديال الدراري صغار، امهم وباهم. الموت دارت ما بغات في هذيك الليله، وبقيت انا هاز الذنب على قلبي للابد، خصوصا انه هاد الواقعه وقعت في واحد الليله خاصه بزاف وكيتعاود الاحتفال بها كل عام. هي هذيك الليله اللي كتسبق العيد الصغير اللي مور عيد الفطر مباشره، يعني النهار الاخر ديال رمضان. العالم كله كان كيستعد باش يفرح الفرحه ديال العيد، وانا جريت فيها الذكريات الاليمه والصعيبه غير بوحدي، حزين ومتعوس من دون عباد الله. وليت كنعيش، ولكن عمرني ما حسيت بالعيد مره اخرى في حياتي. كيقولوا واحد القضيه بلي اللي كيقرب يموت كيحس بها، كيحس بالاجل ديالو قرب. وكاين اللي كيقول باللي اللي كيقرب يموت كيكون ديجا توفى في الحقيقه قبل 40 ليله من النهار اللي غادي يموت فيه. والدليل على هذا الشيء هذاك الشيء اللي كيولي يدير وكيفاش كيولي يتصرف كيتبدل. وما كيلاحظ هذا الشيء غير الناس اللي قرابين ليه بزاف. كيكون مرفوع وكيكون في عالم اخر وكيبدا يقول شي هضره في شي شكل. كيكون الجسد ديالو معانا ولكن هو لا، الروح ديالو كتكون مورا الغيام. واللي ما قديش نفسرو هو الاصرار ديال الاب ديالي هذيك الليله باش ما نمشيش معاهم اللي توفى فيه. قال لي غتبقى في الدار وخلاني مع الجيران، مع العلم انهم كانوا غاديين باش يشريو ليا الحوايج ديال العيد. كان خاصني نكون معاهم. هادشي 100% عنده شي مغزى وعنده شي دلاله، وغتكون دليل باللي با كان حاسس بشي حاجه ماشي هي هذيك غادي توقع في هذيك الليله وما خلانيش نمشي معاهم، على عكس كل عام اللي كنت كنمشي فيه معاهم. وقيلا هذاك القلب ديال الاب اللي كيكون بحال شي منبه باللي شي حاجه راه غادا توقع، ولا غير الاجل ديالي مازال ما وصل وصافي. هادشي كامل تجمع باش نبقى عايش وما نموتش معاهم هذيك الليله. بعد ما فقدت الشمس ديال حياتي والقمره ديالها با امي، غنعيش بلا بيهم في هاد الدنيا. الاحداث دازو بالزربه هذيك الليله الكحله. وتقول الوالد
واش عارف راسو غادي يموت هذيك الليله ومشى كيجري عند الموت برجليه. والحاجه اللي ضراتني في قلبي انه هذيك الليله كان محمس بزاف باش انه يشري لي الحوايج ديال العيد ويفرحني. الوالد كان عزيز عليا بزاف وحتى انا كنت عزيز عليه، ودابا توحشتو بزاف. كان ديما كيلوم راسو حيتاش ما كانش كيكون معنا بزاف بسبب الخدمه ديالو. داكشي علاش كان مصر باش انه يعوضني في اي حاجه كانت خاصاني. كان كيجي عيان بزاف مهلوك من المنجم ديال السكر اللي كان تيخدم فيه. كان كيغيب على الدار مده طويله ما كنشوفوش. هذيك اللحظه اللي كنشريو فيها الحوايج ديال العيد هي احسن لحظه في العيد، ومن بعد كيجي هذاك الشيء الاخر. كان با هو براسو اللي كيشري ليا كل عيد وما كيخليش امي. كان كيقول ليها كاع تماره والعيال اللي كنضربو كيمشيو ملي كنشوف ولدي امجد فرحان. كان اب بمعنى الكلمه وكان حنين عليا بزاف، وقليل بزاف فين غادي تلقى اب بحالو، لانه اغلب الاباء كيكونوا قاصحين بزاف. كاع داكشي زوين في حياتي سالف هاد الفتره منها فاش مشاو والديا، وكان خاصني ننسى هادشي ولكن ما نسيتش. كانت في عمري 10 سنين هذيك الوقيته، يعني كنت كبير شويه والذاكره كتسجل كل شيء وعاقل مزيان على كل شيء. داكشي علاش هاد الواقعه بقات ممرضاني وخلات واحد الغصه كبيره في قلبي. اعتبرت راسي انا المسؤول على هذاك الشيء اللي وقع لهم، واخا كنت عارف ان الكسيده وقعت حيتاش الاجل ديالهم وصلهم. ما عمري سامحت راسي نهائيا على هذاك الشيء اللي وقع، وهذا الشيء اللي خلاني ديما مخربق في حياتي. واليوم دازت على الواقعه 15 عام، مده طويله. زعما غتكون مده تخليني ننسى ونعيش حياتي عادي؟ لا لا، محال، ماشي بهذه السهوله وبهذه البساطه. صعيب عليا ننسى واخا يدوز قرن وزماره، خاصه وانني تحولت باش نسكن مع جدي في الدار ديالو اللي كانت بعيده فين كنا ساكنين. جدي اللي ما كنتش عارف كاع واش كاين حتى ماتوا والديا. بلان جديد غيتزاد في القائمه ديال حياتي المرونه. فقدت وتفارقت مع صحابي ديال الحومه تما اللي كبرت معاهم، وهذا الشيء غادي يزيد ياثر عليا وانا مازال صغير. حسيت بواحد التوتر وحسيت بالاحباط وحسيت بالاكتئاب. هذا الشيء كامل ما غيقدرش يستوعبه ويتحملوا دري في عمره 10 سنين ديك الوقيته. الروح ديالي دمرات، واللي خايف هذا الشيء هو الغموض والاسرار اللي في الحياه ديال جدي الشيخ ياسين. في الليله الاولى اللي بت فيها عند الشيخ ياسين اللي هو جدي، عينيا ما شافتش النعاس نهائيا. الريحه ديال الفراش كتقلب، والريحه ديال العرق ديال اللي كان ناعس قبل مني هنا كتخنق، خصوصا انني كنت عايش حياه زوينه وما كان خاصني والو. كنت موالف النقا. الفراش والغطا باش تغطيت ما كانوش بحال اللي كانت كتغطيني بهم امي. كانت البدايه في الدار ديال جدي ما كتبشرش بالخير وماشي حتى تما. الهواء اللي كنت كتنفس كنحس به ثقيل حتى هو. الصدر ديالي ضاق تما لدرجه فكرت باش نهرب، ولكن فين غادي نمشي؟ حاولت باش نتجاهل هذا الشيء، ولكن الحاجه اللي ما قدرتش نتجاهلها هما هذوك الاصوات اللي كنت كنسمع، اصوات كتخلع ومجهده. بقات كتسمع الليل كله من البيت ديال جدي الشيخ ياسين اللي في القند ديال الدار. هذا الشيء خلاني نزيد نخاف وحسيت بالقشعريره في الجسد ديالي. كانت الاصوات كتخترق ودني وكتوصل للدماغ ديالي. كانت اصوات كتشبه الصوت ديال المعزه ولا جدي مخلطه مع الغوات. واحد الهضره كتسمع بلغه ما مفهوماش. هذاك النهار قلت يمكن الشيخ ياسين كيتفرج في شي فيلم اجنبي ديال الخليع، ولا واخا ما عمرني شفت شي تلفازه في وسط الدار. غير حاولت نقنع راسي باش نتهنى وصافي. حاولت شحال من مره باش نقرب البيت ديال جدي نعرف شنو واقع، ولكن ما عمرني دخلت. وبقى فيا هذاك الفضول ديال نعرف شنو كاين تما وشنو المصدر ديال هذيك الاصوات اللي كنسمع. ومن النهار اللي جيت فيه لهنا عمرني دخلت ليها، حيتاش ديما كتكون مسدوده، سواء كان فيها جدي سواء ما كاينش. عمره ما خلاها محلوله. كنت باغي غير نشوف واش كاينه تلفازه، واش هي بصح اللي كتصدر هذوك الاصوات. وفي الصراحه كنت باغي تلفازه حتى انا نتفرج في الرسوم، لانه بلا تلفازه تما
وليت حاس براسي بحال في شي حبس، وشي نهار غادي نبقى في الدار حتى عقلي غادي يخرج. في ديك الليله الاولى عشت الخوف ديال بصح وانا كنسمع هذوك الاصوات، ولكن فاش قرب الفجر يودن بدا الصوت كينقص بشويه بشويه، وما جا فاني وصل الفجر حتى اختفت هذيك الاصوات تماما. ولكن واخا هكاك ما ارتاحيتش، شي حاجه ماشي تال تما كنحس بها معايا هنا في الظلام تحت هاد السقف ديال هاد الدار، وبالضبط وسط هاد البيت المسدود. الا ما كانش التوقع ديالي صحيح، علاش كنترعد بحال هكا؟ وعلاش قلبي كيضرب بالجهد وبهاد العنف؟ مع الايام ما بقاتش هاد الاصوات كتخلعني، صافي ولفتها حيت كنت كنسمعها ديما. الخلاصه ديال هذيك الليله كانت ليله كحله ما جانيش فيها النعاس نهائيا، وما حسيتش بالامان ولا لحظه وحده في الدار ديال جدي الشيخ ياسين. خليت الضو شاعل حتى الصباح، وهذا الشيء اللي خلى جدي يكاع عليا في الصباح وما فهمتش علاش. هذا الشيء خلاني نتوقع ان الايام اللي غتكون جايه غتكون قفص، وفعلا هذاك الشيء اللي كان. حسيت براسي بوحدي، لا اب لا ام، وصحابي كلهم خليتهم في المدينه اللي كنت فيها، وجدي كيخلع بزاف هنايا. وكانت هذه اول مره نفيق ولقى راسي بايل في السروال. القدر اخيرا غادي يرحمني شي شويه، ما استمرش وما طولش هذاك الجحيم اللي عشت فيه مع الشيخ ياسين في الاول. ما غاديش نبقى بوحدي معاه في الدار، التحقت بينا عايده. كانت واحد السيده ريفيه وفي عمرها تقريبا 40 عام، كانت نقيه بزاف وعزيز عليها النقا، وجابها جدي باش تقابلني وتقابل الدار. ملي جات عايده رجعات فيا الروح من جديد، والدار تبدلات وحياه هذيك البلاصه من جديد. ردات البيت ديالي فين كنت كنعس واعر ونقدر نعس فيه دابا وانا مرتاح. خرجت كل شيء، وشحال ديال الغبره وديال الاوساخ وديال الرتيله خرجت من البيت، سيقات الدار كلها، كل شيء ولا كيشعل بالنقا. الماكله ديال عايده ما كانتش بحال ديال الوالده الله يرحمها، ولكن كانت زوينه ومقبوله. والحاجه الزوينه عاوتاني ما بقيت كنشوف الشيخ ياسين في الكوزينه بحال كيف ما كان، وكان كيوجد كل شيء راسو في البيت ديالو، ولا شي حد معاه تما كيصيب ليه. انا ما عرفوش وسط داك البيت شنو كيدير. حسيت بالرحمه ديال سيدي ربي فاش جات عايده، خاصه وانني وليت عزيز عليها بزاف، ومع الوقت وليت كنتاقلم مع حياتي جديده. واخا كان البلان ديال الاصوات ما كيتقطعش من البيت ديال جدي كل ليله، وكانت كتزيد هذيك الاصوات تكبر وتكتر وتجهد. كانت كتخلع بزاف غوات ديال الحيوانات والانين ديالها بحال شي حد كيتعذب تما لداخل. عايده كانت كتجاهل هادشي بحال ما كانش كاع، وبحال هذاك البيت ديال جدي ما كاينش حتى هو كاع. كانت الحاجه الوحيده اللي كدير كتوصل له الماكله للعتبه ديالو وكترجع في حالها. جدي ما كانش كاع كياخذ من عندها الماكله، كتبقى تما حتى كتعاود تهزها. ومع الايام وليت كنتمرد تما، بقيت مع جدي شد ليا نقطع عليك نهار على نهار باش انه يشري لي التلفازه فين غنتفرج. ما تفكيتش معاه حتى شراها ليا. وليت كنهرس الطباصل والكيسان، سواء كنت قاصد سواء ما قصدتش. ديما كنخلي الماكله حتى كتخسر على برا، وديما كنت كنجدي المعالق والماس الكيسان في الكوزينه، وشي كتوبه كنديرهم جدي في المكتبه ديالو في الصالون على برا ديال البيت. كان كيجي كيلقاهم مقطعين، وهذا الشيء كنت كنديرو بزاف ملي ما كتكونش عايده، خصوصا فاش كتمشي تشوف امها اللي كانت مريضه في المدينه اللي كانت قريبه لينا، ولا فاش كتمشي تخدم في بلاصه اخرى. كانت مسكينه كتخدم في جوج ديور، كانت محتاجه فلوس بزاف، كانت كتخدم بحال شي ماكينه ما كتوقفش. عيا فيا الشيخ ياسين بالنصائح ديالو، ولكن اللي في راسي هو اللي في راسي، وملي ما كنسمعش هضرته كان كيعاقبني. بعض الخطرات كيخليني بلا عشا، ولكن في الحقيقه هذه اقصى حاجه كان كيقدر يديرها، وما عمرو ضربني نهائيا. كنت كنفكرو في الولد ديالو ملي كان في العمر ديالي، يعني في الاب ديالي، وما بغاش يكون السبب باش يفقدني ونضيع من يدو، كيف ما كان السبب في انه فقد ولده كيف ما كيقول هو. وهذا الشيء اللي ما فهمتش وما قدرش نفسرو في هذيك الوقيته. ياك با مات في كسيده، كيفاش غيكون هو السبب في الموت ديالو؟ غيكون غير كيتوهم، وبدا كيخرف وبدا كيشرف وبدا كيخربق عليا،
وفسرت هذا الشيء بينه وبين نفسي بانه غيكون حس بالذنب لانه تخلى عليه مده طويله، ولا غيكون شي سبب اخر. الصراحه كنت محمقو، ديما كندير ليه بلان وكنضحك عليه حتى ولا كيبقى فيا وهو غادي وكيشرف، وخا كان كيعاقبني ديما. واش الايام غتبقى هكا في دار جدي ومع عايده؟ لا طبعا ما غاديش تبقى. واللي ما تقبلتوش هو ان كاع ولاد الجيران كينفروا مني وما كيقربوش مني وما كيبغيوش يلعبوا معايا ولا حتى يهضروا معايا. وعرفت من بعد ان والديهم هما اللي كانوا كيوصيهم باش يبعدوا مني، بحال فيا الجربه ولا فيا الحكا، ما عرفتش شنو هو السبب. واللي اكد لي هذا الشيء واحد النهار كنت كنلعب مع واحد الدري، ما عرفتش كيفاش حتى وقف علينا باه، شدو من يديه وجرو وقال له قدامي: ياك قلت لك ما تلعبش مع هذا، واش بغيتي الشيخ ياسين يأذي والديك ولا خوتك؟ عندك مازال نشوفك كتلعب مع ولد الشيطان. وبقى كيزر فيه وكيصرفق فيه حتى غبروا علينا. بقيت غير كنشوف ما فهمت والو. قررت انني غادي نسول الشيخ ياسين ونقول له هادشي اللي سمعت. فسولته وبقى ساكت وما قال لي حتى شي كلمه، وبان ليا بحال ما عجبوش الحال. واحد اللحظه هو يحط يدو على راسي، صافي ما بقيتش سولته ولا هضرت معاه في الموضوع. طرفعت، حسيت بواحد الراحه ما يمكنش، وراسي تخوف المره من داكشي اللي كان فيه. ما عرفتش كيفاش حتى ولا كيبان لي الشيخ ياسين راجل ما بقاش كيخلع كيف ما كان. دازو ايامات وغيجي الوقت اللي غادي نبداو فيه المدرسه. شريت الكتوبه وشريت كل شيء وبدا العام الدراسي الجديد، وجا النهار اللي غادي نمشي فيه للمدرسه. سمعت نفس الجمله اللي كانت كتقول لي امي من عند الشيخ ياسين بعد من الرفقه الخايبه. كان في الاول جدي هو اللي كيديني بالبيكالا، حيت كنت ديما كنتشكى ليه من الطريق، واخا المدرسه ما كانتش بعيده علينا في الصراحه. والحاجه الغريبه هو انه الشيخ ياسين كان كيسوق البيكالا مرتاح، وهو راجل كبير في السن ما كيلهث ما والو. وتقول هذا عنده 20 عام، كانت عنده شي حاجه ماشي هي هذيك، ما يمكنش. هذيك الساعه كنت صغير وما رديتش البال. دازت 7 سنين كامله على الوفاه ديال الوالديه وعلى الوقيته اللي رحلت فيها عند الشيخ ياسين. شابوا فيها هذوك الزغيبات اللي بقاو كحلين في الشعر ديال جدي، وبدا كيبان ليا فيه العيا وما بقاش كيتحكم حتى في الاعصاب ديالو، ولا فيه صداع بزاف، ولا كيغوت على عايده بلا سبب، وكانت الاصوات في البيت ديالو كتزيد نهار على نهار. وداكشي اللي غنعرفو على جدي من بعد طير عليا النعاس وصدمني. انا كان كيصحاب ليا وكنت كنظن بلا كيعيطوا عليه الشيخ ياسين لانه كان كبير في السن ومتدين وكيحترموه، ولكن كنت غلط. البيت ديالو اللي ديما مسدود ما كانش مخبي عليا فيه فلوس كيف كان كيسحاب لي، ولكن كان فيه الادوات والماتريال اللي كيمارس به العمل ديالو الملعون، وهو السبب علاش كيعيطوا له الشيخ ياسين. جدي كان من كبار المشعوذين اللي كيديروا السحر والحجابات وكاع دوك الاعمال اللي كياديو فيها الناس، اللي كيستعن فيها بالجن وبالشياطين. كان كيمارس السحر الاسود. داكشي علاش عمرو خلاني نشوف ولا نعرف شنو كان كيدير، وخبى عليا كل شيء، والناس كانت كتخاف منه على ود هذا الشيء اللي كيدير. الشيء اللي خلاني ما نعرفش الحقيقه هاد المده كلها اللي عشت فيها معاه. وعرفت انه عنده شريك ديالو في هذا الشيء كان سميتو الشيخ تهامي الحو، واحد الراجل شارف حتى هو، وغيكون وصل ل 80 عام وداخل في التسعينات. وكان الشيخ ياسين كيعتبره هو المعلم ديالو والاستاذ ديالو، ويمكن هو الوحيد اللي كيخاف منه. في الدار ديال تهامي الحو كيديروا كاع هذوك الممارسات وهذوك الطقوس ديالهم، استحضار الارواح والفك ديال السحر، يربطوا بين الزوجين والطلاسيم ويتواصلوا مع الجن والشياطين وكاع داكشي اللي كيغضب الله. هادو هما الزبل ديال البشر. واخا جدي كنت عارفو هكا في الاول، ما عمري كنت غادي نعصبو وغادي نتعابز معاه. والغريب انه كان كيعامل الناس الاخرين في شي شكل وانا كيعاملني في شي شكل. كيبان ليا في عينيه ملي كيشفق عليا وعزيز عليه، ما كانش قاسي معايا ولا واعر معايا، كان حنين واخا هكاك، وما عمرو ما قاسني ولا حط عليا يديه. ما عرفتش كيفاش علاش زعما كيدير معايا هكا، وكيفاش شخص بحاله عنده هذا القلب هذا.
وهو اللي ما كيحبش في انه كيأذي الناس الاخرين بالسحر على ود الفلوس. بعض الخطرات ما كانش كيبغي يجيني الناس، وكنت كنحلم شي حلمات خايبين وكنت كنقولها له. كان كيجي عندي البيت وكيدير لي البخور اللي ما كانش كنحمل الريحه ديالهم. كان كيجي كيقول لي يا ولدي راك ما محصنش، وماشي كاع الاحلام اللي كتحلم طبيعيه، والشر راه كاين في اي بلاصه. ما كنتش كنفهم هذا الكلام اللي كان كيقول لي وانا صغير، وكنت كنظن باللي غير الاخرين ديال العكيزات، ولكن ما كانش هذا الشيء للاسف. ما كنتش مسوق، ولكن في هذا الوقت غادي يصيبني واحد السحر اخر، واحد السحر من نوع اخر، من اخطر انواع ديال السحر ديال الحب. وليت كنحب سماح، سحراتني بالزين ديالها، ولات كتبان لي غير هي. كانت كتقرا في المدرسه ديالنا، كانت من بين احسن البنات اللي شفت في حياتي، كانت حلم بالنسبه ليا. سماح كنت كنمشي للمدرسه على ودها، وليت كنتمنى نكون انا هو داك الصك اللي كتهزو ونبقى غير معاها. واخا كانت كتقرا في مدرستنا وفي نفس المستوى ديالي، ما عمرني جيت معاها في القسم، حيت في هذاك الوقت كانوا كيفرقونا الدراري بوحدهم والبنات بوحدهم. وفاش كنتلاقاو مع البنات كيكون داك الشيء بالزربه وكل شيء كيكون حشمان، ولا كنا كنتفارقوا في الدروج بلا ما نهضروا مع بعضياتنا. كانت سماح داخله سوق راسها. المره الاولى اللي حاولت وزعمت انني نهضر معاها فيها، عيطت عليها وبديت كندوي معاها. شنو دارت؟ خلاتني وزادت في حالها، ما قالت حتى شي كلمه، بحال ما كنتش معاها كاع ولا كنت كندوي معاها، وبحال ما شافتنيش كاع. حاولت بزاف ديال المرات وكانت ديما كدير نفس ردة الفعل، كتزيد في حالها وهي ساكته، وهذا الشيء حمقني ومرضني. وفاش قلتها لواحد الدري صاحبي زياد، قال لي علاش ما ديرش ليها بلان اللي كيكون جدو الشيخ ياسين ما غاديش يوحل ويبقى حال فمو بحال هكا. وقال لي اجي بعدا شكون هي هاد سماح؟ عمري ما شفتها. وانا نقول بيني وبين نفسي ما يمكنش، عشيري زياد ما كايناش شي بنت في المدرسه اللي ما نقش عليها وما كيعرفش سماح. وصفتها ليه، لا هو ولا واحد الدراري صحابي اخرين، حتى شي حد فيهم ما عرفها ولا فايت له شايفاه هنا في المدرسه. العجب حتى شي واحد ما شافها من غيري، وقيلا كانت كتبان لي غير بوحدي. قال لي يا زياد، يا انت كتخيل هذا الشيء يا اما انا ما بقيتش كنشوف مزيان، وحده في الجوج. ما تسوقش الهضره ديالو، ولكن بقيت كنتفكر في الهضره الاولى اللي كان قال لي، علاش ما ديرش ليها بلان اللي كيكون جدو الشيخ ياسين ما كيكحلش بحال هذا الشيء وما تيبقاش حال فمو. كنت متردد واخا ما مقتنعش بهذا الشيء اللي باغي ندير، ولكن قلت مع راسي شنو هو المشكل الا هذا الشيء عطى المفعول ديالو. والمشكله بقات في كيفاش غنطلب من جدي شي حاجه بحال هكا. راه نقول له اي حاجه يقدر يديرها، يعطيني فلوس واخا كان زقران بالجهد، غادي تكون سهل من انني نقول ليه بغيت ندير شي بلان لسماح. انا عارف ويقدر يقضي لي الغرض، راه كيفرق بين الازواج وكيجمع بين العشاق، ولكن خفت منه وما قدرتش نقولها ليه. ومشيت كنقلب في الانترنت، حتى الانترنت راه داير بحال شي سحار، غتقلب فيه على اي حاجه بغيتي غادي تلقاها. خصك تدخل غير لجوجل وكتب اللي بغيتي غادي يطلع لك. دخلت لواحد المنتدى كانت خاصه في علوم السحر والخوارق، ولقيت داكشي اللي بغيت. لقيت نسخه الكترونيه من الكتاب ديال شمس المعارف الكبرى، فيها طريقه جهنميه ومجربه باش تربط العقد ديال المحبه ما بين جوج كيف ما كيسميوه. كتجيب واحد البيضه ديال الدجاجه كتكون كلها مطلصه، وكدير شي طقوس وكتكتب واحد التعويذه وواحد الارقام على القشره ديال البيضه على برا ديالها، وخاص غير هذا اللي بغيتيه يتربط معاك يقيس هذيك البيضه المطلصه حتى كيولي باغيك غير انت، وكيقلب عليك غير انت، وكتبان له غير انت، وكيتبعك بحال شي زومبي، كيولي لاصق فيك بحال العيار. هو كيف ما بغى يكون هذا الشيء كيبقى سحر في الاخير وساهل باش نديرو، ولكن واش عندي هذيك الجرأة باش نديرو ولا لا؟ غادي نوقفوا هنا في الجزء الاول من القصه كما قلت لكم مازال طويله ومشوقه بزاف، فيها احداث اللي غتقلب كل شيء، احداث اللي واعره بزاف. نتمنى انكم تتبعوها ان شاء الله. بغيت يكون شي تفاعل زوين في هذا الجزء هذا باش ان شاء الله نحطوا الجزء الثاني في اقرب وقت، نحطوه من هنا اليومين ولا 3 ايام على الاكثر. هذا الشيء اللي كاين، وان شاء الله نتلاقاو في الجزء
الجاي مع تحيه ديال عثمان الحكواتي. خلوا الاراء ديالكم ما تنساوهمش بطبيعه الحال. لي لايك داكشي بلا ما نوصيكم. تهلاو في راسكم. تشاو تشاو. ديما بزاف ديال الحب.